السلام عليكم. واقف بالسرة. السرة وين؟ اي ماشي. دلل استاذ. جاي دور. سرة مال نمل اخذك وراه. واقف بالسرة حبيبي، واقف بالسرة. ها بالسرة. جاي اسوي؟ ابدا اوقف بالسرة ورا خيالي. ايش ممكن تتعلمون النظام؟ طيني معاملتك. تفضل استاذ، تفضل، الله يحفظك. تفضل استاذ. هاي شنو اسمك، طافر؟ شو القضية شادي؟ شنو طافر؟ ظافر. وشنو يثبت اسمك ظافر؟ هاي مكتوب، شوف هنا على البطارية ظافر Note 7. تشوفها؟ لا طافر منو؟ الكبر مال اسمي هذا طافر. شو القضية استاذ؟ هي هنا بالاستنساخ ما واضحة النقطة. حبيبي روح جيب الجنسية خليني اتأكد. ها تفضل استاذ، تفضل تفضل. هاي ايش قد؟ 2. الله يعمي عيونك الاثنين اذا قريت اسم امي. طيني. هاي النقطة ما واضحة. هاي انه هذا اسم ابوي شاعر عالي ما يبين شيء. حبيبي هاي قدامي اسمك طافر. اقلبها شوف الجنس ارنب، طافر ارنب مع الاولاد الغابة. خويا كذب عليك، هاي اسمك قدامي طافر. ها خلاص مشي، okay انا اسمي الثلاثي طافر على السطح عبد الله. وينك واحد اسمه طافر؟ روح جيب لي صح الصدور تثبت ان اسمك طافر. هاك. لا ابوك استاذ، هي نقطة، رئيس جمهورية ايش قده وش كبره ما حد شايفه، ما مبين، ما ادري بيه وين، وانت جاي تحاسبني على نقطة. حبيبي روح جيب لي صح الصدور تثبت ان اسمك طافر. هاي صح الصدور. هاي شنو؟ هاي طافر، شوف انا طافر طفرت لك حتى اثبت لك انا طافر، انا اسمي طافر. خلاص طافر. خلاص راح امشيها، مشيها؟ اسمك طافر. اي عافية استاذ، عافية. خلاص. اي والله استاذ مشيها. اسمك طافر. اسم ابوك خرعل؟ خرعل شنو؟ طنطل هو خزعل. هاي نقطة ما واضحة. هاي شنو بالورث اختي خذتها حصلتها النقطة. اي. السلام عليكم. السلام، هلا حبيبي. هلا. العفو، اكو خطأ صار بالمعاملة. اي. هنا مكتوب 10 ملايين، بس جماعتنا اللي اتصلوا بيك العفو السعر 100 مليون. هاي سهلة. اي والله. هاي سهلة، نقطة، هاي نقطة صارت 100 مليون. الف شكر. سلمنا عليهم حبيبي. ها كبر حزن اليوم يترس له جنطة، رحمة على بيك ذاك دايني نقطة.